البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: كان رجل يقرأ سورة الكهف وعنده فرس مربوط بشطنين، فتغشته سحابة فجعلت تدنو وجعل فرسه ينفر منها. فلما أصبح أتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر له ذلك فقال: تلك السكينة تنزلت للقرآن. متفق عليه. خلونا معاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. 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 فيها كتب قيمة. فيها كتب قيمة. فيها كتب قيمة. فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. إلا من بعد ما جاءتهم البينة. إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. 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 إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها. في نار جهنم خالدين فيها. في نار جهنم خالدين فيها. أولئك هم شر البرية. أولئك هم شر البرية. مع بعض المد 4 حركات.
أولئك هم شر البرية أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه رضي الله عنهم ورضوا عنه ورضوا غلط ورضوا عنه ورضوا عنه رضي الله عنهم ورضوا عنه رضي الله عنهم ورضوا عنه ورضوا غلط ورضوا لا رضي الله عنهم ورضوا عنه رضي الله عنهم ورضوا عنه قولها سميح بروحك رضي الله عنهم ورضوا عنه رضي الله عنهم ورضوا عنه لا مو ورضوا ورضوا عنه ورضوا عنه رضي الله عنهم ورضوا عنه قول رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه ذلك لمن خشي ربه جزاكم الله خير خلونا معها الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد سورة البينة لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة لم يكن الذين كفروا لا تقول لم يكن الذين لا قل لم يكن الذين لم يكن الذين وضح الكسرة الذين كفروا من أهل الكتاب من أهل شوف الإظهار هني همزة أتى قبلها النون الساكنة وإذن الحكم هني إظهار من أهل الكتاب والمشركين منفكين إخفاء منفكين بمقدار حركتين منفكين حتى تأتيهم البينة حتى تأتيهم شوف الهمزة ولا تقول تأتيهم لا تأتيهم البينة وضح كذلك الهمس في البينة رسول من الله رسول من الله راء شوف الراء مفخمة رسول من الله يتلو شوف التاء هني من أحرف الهمس يتلو صحفا مطهرة يتلو صحفا الصاد هني مفخمة صحفا مطهرة شوف الطاء مطهى الهاء هني بعد الطاء الهاء هني صايرة بين حرفين مفخمين الطاء وبعدها راء فتصير مطهرة نفخم الطاء ونرقق الهاء ونفخم مرة ثانية الراء فيها كتب قيمة فيها مو فيها لا فيها كتب قيمة هني أيضا الغنة تابعة لما بعدها تفخيما وترقيقا كتب قيمة يعني نتجهز لحرف القاف ونقول كتب قيمة وما تفرق شوف الراء والقاف مفخمين وما تفرق الذين أوتوا الكتاب لا وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد
إلا من بعد ما جاءتهم البينة. جاءتهم نمدها 4 حركات، وننتبه للجيم هنا، لا تقول جاءتهم ولا تقول جاءتهم، لا، جاءتهم. إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا، شوف، وما أمروا الهمزة وتكسر الميم وتفخم الراء. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين، وضح الخاء مع تفخيمها، مخلصين له الدين حنفاء، توضح الهمزة وتمد حنفاء 4 حركات. ويقيموا، ما نقول ويقيموا، لا، ويقيموا الصلاة، شوف الصاد، ويقيموا الصلاة، ما تقول الصلاة، لا، صلاة. ويؤتوا الزكاة، ازاي؟ من أحرف الصفير، ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. الهمس في الهاء القيمة، كذلك نراعي القاف المفخمة القيمة. إن، شوف، إن مقدار حركتين. إن الذين كفروا من أهل الكتاب، توضح الهمزة وما تقلقل الهاء أهلي، لا، من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم، في نار، ما نقول في نار، لا، في نار جهنم، النون مشددة، جهنم خالدين فيها، شوف تفخيم، خالدين. أولئك هم شر البرية، شوف التفخيم في شر البرية، برية مو برية، لا، برية. إن الذين آمنوا، تجديد، إن الذين آمنوا وعملوا، شوف اللام، وعملوا الصالحات، الصالحات، التفخيم في الصاد والترقيق في الصالحات. وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية، شوف الهمزتين، أولئك، نوضح الهمزة الثانية مع كسرها، هم خير البرية، التفخيم في الخاء والراء. جزاؤهم، ننتبه للمد هني، جزاؤهم 4 حركات. عند إخفاء هني، نون ساكنة أتى بعدها حرف الدال، وحرف الدال من أحرف الإخفاء. جزاؤهم 4 حركات. عند ربهم، شوف الكسرة، ربهم. جنات، التشديد هني نبهنا عليه كثيرا، جنات عدن تجري من تحتها الأنهار. ننتبه هني لكلمة عدن وتجري، لأن القلقلة هني في نص الكلمة، فنقول جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار، شوف الأنهار، ما قلنا أنهار، لا، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه، شوف الهمس، ورضوا عنه. ذلك لمن خشي ربه، فخم الخاء، خشي مو خشية، لا، خشي ربه. ننتبه للهمس في الهاء في كلمة ربه. وشوفكم إن شاء الله على خير في الحلقة القادمة.